منو هذا الحجي واحفاده ليش دخلوا وصلخ؟ انا جدي مخترع البيتزا والبرجر، لهذا السبب عندنا ثلاثة بيتزا ب 10,000 بس. ثلاثة بيتزا ب 10,000، شلون تصرف لك؟ ابيع يوميا 200 قطعه، اربح بالقطعه ربع دينار، ولا ابيع خمس قطع واربح بالقطعه 5000. واذا واحد يريد بيتزا وحده؟ ب 4000 الوحدة وثلاثة ب 10. عاشت ايدك. من تشوفها هيك ترفه وتنقط، العلامة مال جوده تقرا الف. شلون سعر الريسه عندكم؟ الواحد ب4 وثلاثة ب10. يعتبر كلش مناسب، ناخذ خاشوقه من عنده ونجرب. وبعد عندهم البرجر، حيل يعجبني المطعم اللي بيه ايتمات قليله، لان راح يركز عليهن بطريقة مباشرة وراح يطلع لك شيء طيب. احكي لي خمس انواع نزلت. شنو هذا؟ حتى هو ما يعرفه. هذا smoke، ال classic، mushroom. هاي دواي double. جالابينو spicy. نبدا بال mushroom burger. double classic. شنو رايك بالبرجر اللي مخترعه الحجي؟ ممتاز، والافضل انه لحم عراقي 100%. احب اللفة البرجرايه ما تكون يابسة هيك واقفة، تتفتت. طرية. عنوانكم وين؟ عنواننا صليخ، شارع المعارض، العم دواي. اهالي صليخ اللي يجربه خليه يكتب لنا.